مازالوا ديما لاباس، من لا ظروف تحكي الخروف مصروف وديما لاباس. انا لاباس، انت لاباس، احنا لاباس، تونس لاباس. انا لاباس، انت لاباس، احنا لاباس، تونس لاباس. هما شرعية شوفوا الوضعية يستناو ديما لاباس، مسلم علماني والشعب يعاني ضيعوه ديما لاباس، شدوا الكراسي مازال قاسي تركوه ديما لاباس. انا لاباس، انت لاباس، احنا لاباس، تونس لاباس. Au début je faisais du sang pour épater les collégiennes. Ensuite je le faisais pour épater les lycéennes. Ensuite on m'a chuchoté que je pouvais devenir numéro uno. Y'en a même qui disaient qu'on pourrait se faire des une deux. Je suis passé de l'anonymat aux petites soirées mondaines. J'aime pas trop le caviar, laissez-moi mon assiette de peine. J'arrive en bolide, impoli, j'attise la haine cousin. J'ai des textes insolites, solides, je suis plus le même. Donc je vais me balader, aller me balader, yeah. Me balader, aller me balader, yeah. Je vais me balader aux Champs-Élysées. J'ai dit je vais me balader aux Champs-Élysées. Je vais me balader, aller me balader. Je vais me balader, aller me balader. Je vais me balader, aller me balader. Je vais me balader aux Champs-Élysées. Tout d'abord un pour les nôtres, je fuck tous les autres. تصفيقة كبيرة على الباندا. ميرسي. باندا الجمهور يحب يسألك؟ خويا كي لاباس ما عندك ما تعمل، احنا نجيبوا كل العباد اللي مش لاباس. برا خويا، برا برا برا، dégage. صحة شريبتكم. اليوم الأربعاء 8 رمضان، إن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير. هذه la nouvelle Ford Figo، هذه اللي تربحوها ليلة النص إن شاء الله. لو كان تبعثوا ال على 85 8 85. في انتظار كل ليلة فما واحد يربح مليون كاش، تو نستقبلوا بعد شوية ناس من اللي ربحوا المليون كاش ومن اللي ترشحوا بالطبيعة باش يربحوا الكرهبه هذه. باش نحكيو على رمضان، عنا موزيكا، عنا ضحك الليلة، باش نستقبلوا زوز من نجوم مسلسل الايام، المسلسل اللي لحد الان هو حسب صبر الاراء اكثر حاجة يتفرجوا فيها توانسة في رمضان، وقناة تونسية بعد ما وخرت شوية في الايامات الاولى من رمضان، لانه تعرفوا انه حكاية الذبذبات وغيره وغيره، رجعت هي القناة الاولى اللي يتفرجوا فيها توانسة في رمضان. نستقبلوا بلال الباجي وامال جليزي، مرحبا. صحة شريفتك. يعطيك الصحة. مرحبا. عايشك. بلال صحة شريفتك. امل تفضل، بلال تفضل. جمهور يحب يسألكم. Ça va. الحمد لله. مرحبا بكم بلال وامل، انتم في المسلسل عايشتونا في مسلسل الايام un moment fort معناتها، وحكاية donc امل جليزي نعرفوك من قبل، مثلت في مكتوب، مثلت في برشا مسلسلات تونسية، اما بلال انت اكتشاف رمضان 2013. مرحبا بك، تو نتعرفوا عليك، ولكن خليني نسالكم من الاول، شكون اللي فيكم قاري تمثيل؟ سؤال خطير. en tout cas مش عيب. شكون اللي فيكم دخل التمثيل بالصدفة؟ وكيفاش امل؟ انا c'était un coup de chance. Bon وقتها سامي يصور في مكتوب déjà وكل شيء، انا في القهوة بالزهر اللي هو يصور فيها. جاني واحد من les assistants m'a proposé، قال لي تحبش تمثل؟ قلت له oui، في بالي في نهاري باش نمثل ونروح. حسب هذا casting في قهوة؟ Non c'est pas ça، انا راني كيفاش شيخه عامله جو وضحك واحد. Il m'a proposé، قلت له oui pourquoi pas، mais في باليش rôle، معناها في بالي juste هكاكا كيما figuration. يا اخي bon في الوقت هزتني الكاكتوس، معناها خلطت بطاقة التعريف نتاعي كل شيء، من غدوه طلبوني قال جاهز السيناريو. السيناريو بديتها وقتها المكتوب الاول وفات ب accident معناتها مؤثر برشا، رجعت لنا باغتصاب الحمد لله. معناتها بلال كيفاش انت بالصدفة دخلت؟ والله معناتها عيطوا لي ال casting نتاع الايام. شنو كيك عيطوا لك؟ لا en fait انا ما كنتش جملة في ال domaine، c'est-à-dire انا فين ال domaine انت؟ انا suis manager de formation، فهمت؟ كنت نخدم معناتها في وتخدم زاد في الراديو. اي، نخدم في شمس FM. تخدم في شمس FM. اي، نخدم في شمس FM. ومرة قررت هكا باش نبعث تصويرتي معناتها. يا اخي عيطوا لي، مشيت عملت casting و puis après بشوية بشوية معناتها في les répét. بشوي بشويه. اقترح عليك أو اول مرة معناتها تمثل؟ اي. اول مرة تمثل. به، شكون اللي فيكم وقتها صغير كان يحب يطلع مهندس ولا طبيب؟ لا. شكون اللي فيكم كي شعل الضوء في البيت ينسى باش يطفيه كي يخرج؟ امل تعمل برشا مشاكل في الدار الحكاية امي دي. ديما ورايا مسكينه. شكون اللي فيكم كل ما تتعدى حلقة يجيو على الاقل 1000 demandes d'amis؟ انت تبدلت، انا خاطر نعرفك في شمس. تبدلت ال look نتاعك مش كيما قبل. اي، قبل كان شعري طويل وقصيته. امل، شنو les réactions تاع الناس على المسلسل؟ والله كل مرة كل مسلسل مع réaction تاع مكتوب. مثال اسمع، حتى حقك سمعت كلام والديك، ديما يشدوني كسل كبار، تسمع كلام والديك. Les réactions تاع الناس المرة هذيا عرفت que genre فرحانين على خاطر معناها حاجة جديدة معناها، وزيد يقولوا لي معناها يعطيك الصحة كيفاش تحب تشكي même si ال famille نتاعك elle est contre معناها الحكاية تشكي وكل شيء وكهو. وانت réaction بلال، grosso modo les réactions؟ والله ما زلت ما تابعش les réactions، معناتها قاعد نتفرج plutôt في المسلسل mais ما تعملش حاجتين في النهار معناتها اذا لا، ما تفرجت نجمش. ما تشوفش. نعمل حاجة برك انا، ما نجمش نعمل حاجتين، mais apparemment y a de bonnes critiques معناتها باين. شكون اللي فيكم اللي كيحل جريدة يبداها من تالي؟ في الوسط. الابراج. الابراج، انت في الوسط sport. شكون اللي فيكم اللي يخض اورنجينا قبل ما يشربها؟ ديما نخض. شكون اللي فيكم اللي قبل ما يمثل الاغتصاب شاف برشا اغتصابات في افلام اخرى؟ اعطيني باش شوية ناخذ افلام. des idées؟ لا نعطيكش، juste ناخذ des idées. بالحق معناتها ايش نقول لك، كي تقرا سيناريو باز هذا ال moment اللي تركز معاه معناتها Bien sûr. صعيب على الاخر. احكي لي امل كيفاش، ومن بعد تقول استنى زاد خلينا نشوف شكون باش يغتصبني، معناتها لازم هذاك ممثل باهي séquence ولا clé معناها هذاك. séquence clé، اي. Bon، ما حبيتش نشوف الممثل اللي باش يغتصبني خاطر ريتو déjà ريتو معناها في quand même امل مش باش يغتصبك اللي يجي quand même. Bon، في الاغتصاب مش تختار sincèrement. لا لا، نحكي تحضير الاغتصاب، اي. باهي بلال، باش نسالك نفس السؤال بالمقلوب. باهي، بعد شوية كمل يا امل. بالنسبة تفرج في برشا افلام باش نشوف معناها les réactions كيفاش من الاول كيفاش من بعد، معناها الممثلة شو يصير فيها، خاطر ما تعرضش الاغتصاب sincèrement. اي لا لا، bien sûr، الاغتصاب حاجة مش ديما. معناها باش ناخذ des idées باش نجم بعديك نركب ال personnage نتاعي. عندنا في تونس اشهر يظل عرس الذيب نتاع انيسة داود، مثلته مليح. Mais bon، فيلم خاطر عنده حرية اكثر. Donc حتى الشخصية ما بعد الاغتصاب كيفاش، donc لازمها. بلال، بالنسبة ليك donc bon تاثر على المراة هي في المسلسل اكثر من الراجل، لما انت زاد خممت شكون باش نغتصب وكذا والدنيا. والله من الاول كنت متخوف برشا انا من الحكاية هذيا. خفنا الناس يكرهوك en plus. Exactement، et comme c'est le premier rôle معناتها اللي جاني واول معناتها ظهور في التلفزة كل شيء، معناتها تخوفت برشا. باش نبدا بالحق نبدا بالخايب. من بعد كي تخمم في l'affaire en elle-même، معناتها تقول معناتها الاغتصاب وكل شيء، قلت لي pourquoi pas معناتها on montre ça للعباد و j'assume cette responsabilité. Justement، voilà، وبعد كي شفت امل قلت اي pourquoi pas. لما شفت juste امل، انا en fait شفت برشا برشا عباد خاطر في ال casting معناتها عاودت عملت répét مع برشا منهم مرام بن عزيز. اي، شكون اللي فيكم رمضان يعديه نوم في النهار وسهريات في الليل؟ انا. يا اخي مش تخدم فزخره معناتها؟ لا، نخدم سبت واحد في شمس FM. شمس FM. انت؟ لا، عاقله. لا لا، مش رمضان، سهرية رمضان. لا، سهريات oui parfois، مش ديما، mais ما نصبحش راقده quand même. ما تصبحش راقده؟ لا، ديما matinale. شكون فيكم اللي مازال ما بحرش السنة؟ بحرت البارح. بحرت البارح. بحرت البارح. شكون فيكم اللي انتخب النهضة؟ شكون؟ انتخب النهضة. سامحني. انتخب النهضه. شكون فيكم اللي صحح على تمرد تاع تونس؟ ناويين يبلبزوها. ترجم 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 على oui. شكون اللي فيكم مغروم بالمزود؟ استنى استنى، قالوا لي مغرومه بالشتيح. Ah bon؟ امل مغرومه بالشتيح، voilà donc. اي مغرومه، ما منحش. تعرس شنو تحشم؟ عطينا غزة خيي، نحن بعد ما عملت الاغتصاب تحشم مستيح. سامحني، يلا لازم البريئه. بسم الله، يا رب يا رب. بابا عبد الله الهادي دنيا، الله الله الله. يلا. كيفاش هذا؟ تفضل. كيف تستحمل؟ هكا واحدة. ما خطفتش الاغنية اللي باهي. باش نلعبوا لعبة توا باش نشوفوا انتم تتفاهموا مع بعضكم ولا لا. تقابلتوا قبل المسلسل؟ معناتها حكيتوا مع بعضكم، معناتها وقتها بدات ال tournage حكيتوا مع بعضكم قبل اللقطة وكذا والدنيا قبل ما تصوروا؟ باش ما نعرفش انا، est-ce que في تونس يلقاو الوقت باش يتقابلوا اللي عندهم ادوار مع بعضهم ولا لا، زربه ويجا صور؟ امل. Bon، احنا تقابلنا déjà في ال répétition ومعناها وحكينا و on a bien sympathisé و لقينا الوقت باش نتعرفوا على بعضنا. لقيتوا الوقت باش تعرفوا. باهي، باش نشوفوا est-ce que تتعرفوا ولا لا، باش نلعبوا. اجا بلال، انت تو مقابلني. تفضل. لا لا، بلال اجا منا، سامحني. Donc انت باش نوريك انا مسلسل، اسم شخصيه، وانت بالاشارات، من غير ما تتكلم، من غير ما تقول كلام، تحاول تفهم امل. فهم. Donc عندنا دقيقه، تحسبوا معايا في régie. Donc دقيقه، donc مسلسل، حكايه، دنيا. به، يلا. ها. اعطي برشا اجوبه امل. ذي فيها سلطان، حريم سلطان. والجواب صحيح، برافو. طب نربح من بعد الساعة. ما تغزرش، ما تغزرش، يلا، سهل عاد، سهل. نجوم، اسماء، بوليس. تبرك دي يعمل امشي. نجم نتكلم؟ لا. لا، لا. نقول كلمه؟ لا. نقول كلمه؟ كيف؟ لا. بالكدا طربوشة. خسر parasol. عاود لها اللقطة الاولى، اللقطة الاولى à part نجوم. ما واضحه. شنو هو المسلسل؟ شنو هو هذا؟ شتي ربي. استغفر الله، شخص، شخص، شخص. هو شخص معروف. شنو هو هكا؟ كل ما يغزر تصير حاجه، تصير كيف. منصف المرزوقي، جواب غلط. باهي، فما دقيقة الاولاد، قولوا لي على دقيقه. لا، على الحق قلت الخوفة كلمة بعد. ما حبش نتكلم. باهي. انا ومنهم. لا لا لا، مش شخص. يلا، عندك دقيقه. كي دورة، كعبورة، كرة، شنو هي؟ ها؟ فار، موبي، تراب، حجر، بهيم، باندا، ببوشة. قربت. ببوشة. اكبر شوي. شو اسمها الببوشة اللي عندها لؤلؤ هذيك؟ شنو هو؟ امل تعبني. فكرون، جوابك غلط. فكرون، توا هذاك فكرون. Normalement تمشي بشوية على اربع ساقين، بشوية بشوية. امل، امل، تو خلينا نشوفوا. T'es nul. جيب بلاصتها. باهي. جيب بلاصتها. تفضل اقعد. بارك الله فيك. ميرسي. راهو نجم يكون فيلم، مسلسل، راجل، كتاب، شخصية. يلا امل، عندك دقيقة، اعطيوني كي توفى دقيقة الاولاد. يغزر لي. نانسي عجرم. لا لا، ما هيفا وهبي. تتحركش فمك. هيفا وهبي. هيفا وهبي، لايك الواوا، بوس الواوا. لا، اسم الغناية. باهي، نفترضوا كيف كنت باش تفسر له الواوا بالاشارات؟ يلا. يلزمها هذه تركيز. لا وش. عندك دقيقة. كلمة ولا؟ لا، مثل. مثلا ايه، شنو؟ ايه، مروح، المروح، كانون، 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 ما يحس الجمر كان يلعب صالح، كانون، الدخان، ويقول الدخان منين؟ والجواب صحيح. نار نار. باهي، الاحتمال الثالث، donc عندكم نفس ال دخلنا في حيط، viol، كرهبة، كرهبة، ما يسوق اللي يسوق، accident، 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 الموت، accident، الناس، جوجمه، الدنيا. هذا بكبونيا باش تفهمها. شفت علاش اقتصدت؟ افهم. هي راكبه بجنبها. بجنبها، أي. ظافر عابدين. هاي ظافر عابدين ودخلت في حي. مكتوب. واش؟ Enfin. ما فماش تفاهم، معناتها الاغتصاب مبرر دراميا معناتها. يعطيكم الصحة. احكي لي تو بلال، معناتها réaction les professionnels، معناتها انت ال domaine هذا بعد ما شفت ناوي تواصل فيه ولا لا؟ والله pour le moment معناتها ما عندي حتى، je n'ai aucune idée معناتها، mais اي pourquoi pas، كان فما d'autres propositions كل شيء ان شاء الله معناتها إي، نواصل حلو. انت تبارك الله تو عندك 8 ولا 9 اعمال. قداش ذكرنا امل قداش مثلت؟ بديت مكتوب، اما مثلت فيلم يظهر لي اجنبي. طلياني. طلياني del destino. شنو تمثل؟ فيلم بيتزا؟ Non، هردوسه. هردوسه. Ouais. هردوسه ايش معناتها؟ Le genre quel style تسمع hard، ديما peau noire، les yeux ديما. شخصية تونسية ولا؟ لا، européen. مثلت اي تونسي، مثلت دي بانيني، مثلت Prison Break، مثلت عنقود الغضب، مثلت برشا. ما يورمكش امل عنقود الغضب؟ علاه ما يورمنيش؟ لا، مكتوب كذا فازات، معناتها مع عنقود الغضب déjà من اسمه ماكش تعنقود. الاسم معناها وردة تقول انت. باهي، انت عرفت ازياء زاده تخدم ولا ما عادش؟ نخدم mais ما نخدمش avec n'importe qui معناها، و فهمت، ومعناها وممكن حتى معناها اذا كان معناها c'est pas une obligation باش نخدم. باهي، بالنسبة للمسلسل الايام، انه لقطة اغتصاب في رمضان وتنجم، ما خفتش من réaction العباد؟ مسلسل شفنا بيه، شفنا نوع من الجرأه، شفنا بيه برشا ناس تشرب برشا كذا، bon حتى الحكومة تصوروا مع شراب في السفاره، اما c'est pas grave. معناتها انت ما خفتش من ردة فعل ناس يقول لك محافظين في رمضان ولا لا؟ ميرسي. عندنا جازوزه حلال، قنينه ماء اسلاميه، عصير بيزنطي ولا عصير ليمون؟ باهي، اعطيني الحليل انا. قنينه ماء اسلاميه. بلال، جازوزه حلال. اي ما يسالش. جازوزه حلال. ما يسالش. انا قلت الحليل، معناها انا جازوزه. جازوزه، زوز جازوزه حلال. حتى اسلامية حلال. donc ما خفتش من réaction؟ والله من الاول خفت mais. اسمعني بالله، عيط لي ال serveur امان. نعرفك سنجور وديما تجيب لي portable وات مسروقين. واحد حاشتنا ب dossier ضاع تاع اللي اغتصبوها، نجم تدبروا لي مسروق ولا حاجه. عليه هك. جوك على جو، التليفون في الماكينة في ال charge. هاي. جوك على جو. وكان فما iPhone 5 منطور ولا حاجه. شركة حاجة حكايه. هاي شركة حفاظ. هاي به. donc ما خفتش من réaction، خاصة انه ولينا كلي توانسة فجاة ولاو كلي محافظين على الاخر معناتها؟ باهي، انا من الاول خفت mais بعديك لقيتها بالعكس حاجة باهيه باش نظهروا العباد اللي تعرضوا الاغتصاب يحاولوا معناها يحكيوا، ما يخبيوش، معناها ils déclarent اللي معناها شنو صار فيهم، ومعناها ما يهموش نظره المجتمع عليهم وكاو. بلال، انت تخدم في شمس. العام اللي تعدى معناتها بطريقة غريبة شفنا برشا بنات جاوا وحكاوا على عمليات اغتصاب، شفنا الموضوع تطرح برشا في وسائل الاعلام، معناتها في بلاصتك يمكن جاوا 10 اغتصبوهم معناتها بالحق، ولقاو جرأه باش يحكيوا، باش يتكلموا. donc يظهر لي ماشي في سياق اللي توانسة اليوم وقت اللي نحكيو على الاغتصاب وقتها ينجم يقل، معناتها ما كي نبدا نخبي كيما ردة فعل شفناها في المسلسل. donc انت كيفاش غزرت لها العملية هذه معناتها؟ والله كما قلت لك معناتها هي قضية معناتها كبيرة برشا، لازم العباد تحكي عليها، نحن حكينا عليها بطريقتنا احنا معناتها اللي قبلنا معناتها باش نعملوا ال rôle هذايا معناتها et d'assumer معناتها الحاجة اللي قمنا بها، juste باش نوريو العباد القضية اللي هي ياسر مهمة معناتها surtout في بلادنا، فهمت؟ للي يقول عليكم انتم ممثلين نتاع look ونتاع مظاهر ومزيانين هكا، معناتها مش مطالب منكم تمثلوا برشا، شنو تقولوا بالله؟ والله عمرها ما صارت معناتها، عمرهم ما قالوا لي. لا، يحكيوا على جيل جديد كامل. لا، مش انت اول مرة تجي، يعني اول مرة تمثل، اما جيل يعيطوا له بنات مكتوب وفما اللي يعيطوا له اولاد مكتوب، وجيل جديد نتاع ممثلين يعملوا برشا على الحضور الجسدي نتاعهم. انت ما تحبش تتكلاسى بطريقة كيكا، شنو رايك معناتها في التصنيف هذا؟ والله لا، ما نحبش نتكلاسى بالطريقة ذيك، وعنا برشا معناتها عنا برشا وجوه جديدة اللي عندهم من معناتها قدره في التمثيل كبيرة برشا معناتها. كي نستحقوا دور ما فيهوش tatouage تعمل؟ ما يعيطوليش ولا يلبسوني يدين طويله. معناتها. يلبسوك يديك طويله كي تبدا صيف. يدين طويله. باهي، tatouage شنو فيه هذاك؟ بعد اذنك معناتها. والله فيه symbole maori، هو لا محاله معناتها ما ي représente juste الحرية شويه. الحرية والدنيا الكل. انت عملت وانت عايش في تونس ولا كنت برا انت période ولا؟ انا عشت في كندا معناتها. عشت عندي في عامين كندا. ونص في تونس. مازلت كي جاي روحت معناتها. عندي عامين ونص، 3 سنين هكاك. قبل ولا بعد الثورة روحت؟ قبل الثورة اي. انت روحت صار الثورة معناتها. انا كي روحت صارت الثوره. مرحبا. عايش. اما بنات مكتوب وغيره، الكلام فدك ولا لا؟ Bon والله شويه، mais بعديك كي يجيو يشوفوا يقولوا والله أدت دورها بالكدا، معناها تحس اللي ما يغزوش كان ال physique، معناها يغزروا vraiment اللي انا عطيتها à fond في ال personnage ونجح. باهي، قول لي امل، عندك حاجات جديدة انت تخدم فيهم؟ حاليا لا. وين باش نشوفوك؟ معناتها رمضان كان في مسلسل كان الايام. مسلسل كان الأيام. مسلسل الايام. شنو العمل من اللي عملتهم الكل ندمت عليه؟ ندمت عليه حتى حد، ندمت عليه حتى واحد. بحق؟ والله. حكاية ال dossier médical، ردة فعل البو بانت غير طبيعيه. اي. تنجم تصير في تونس هكا؟ Bien sûr، نتصورها صايرة برشا déjà. يخبي على بنته باش ما تاخذش حقها. يخبي على بنته من الفضايح، مش ما ياخذش حقها، معناها ما يخممش في بنته، les sentiments نتاعها، يخمم كان الفضايح قدام الناس ووجهه قدام الناس والمركز نتاعو قدام الناس. تشويه سمعه معناتها بتاع العائلة بتاع. بلال، انت شخصيتك نتاع تطور في المسلسل. أي. معناتها يمر برشا حالات، ما نعرفش الشاب التونسي اللي كيحب يتوب ولا كيحب يرجع، ساعات ظروف ما تخليهوش. كيفاش تحكي على تطور الشخصية نتاعك؟ كيفاش نجم تحكي؟ الشخصية نتاع غازي شادلي هو c'est un personnage اللي معناتها جا في عائلة غنية برشا و c'est un homme d'affaires وشاف برشا حاجات في حياته لين فد، معناتها يحب حاجات جديده، معناتها plus de risques، فهمت؟ و en plus عنده ولد عمه اللي يهمل فيه شويه، معناتها يعطي فيه في drogue، يخرجوا يسهروا يشربوا كذا كذا. Mais بشوي بشوي. بالله عجبتني همل فيه شويه. أي. Drogue ويسكر. اي شوية معناتها. برشا. شوية. شنو؟ شوية شوية معناتها. لا، مازال جاي معناتها، صحيح، فهمت؟ شوية drogue هكا على شويه. لا، اما au fond اي ما تريح معناتها. شو اغزر على شوية سلاح، شوية drogue، شوية شراب، يهمل فيه شويه، كي يهملوا برشا شو يعمل له؟ اكثر من هكا. يبراكي اوباما. اكثر من هكا. كمل يا. لا، اما au fond هو c'est un personnage معناتها حنين ويحب شكون يتلاقي بيه، على خاطر vraiment معناتها يحس في روحه ديما وحده ويحب حاجة جديده. هذاك علاش كي باش تعرف على الطفلة الجديدة باش يرخ شويه. احنا ديما نحكيو على الطفلة اللي تعرضت للاغتصاب ونتعاطفوا معها. اللي قام بعملية الاغتصاب ينجم يكون مريض، ينجم يكون في حاله مش طبيعيه، ينجم يكون في غلط غلطه وهو مش في وعيه ويقعد حياته كل. معناتها vraiment مهمة برشا انه نلوجوا على نفسية الشخص اللي قام بالاغتصاب. بلال، معناتها مهمة برشا، نجم يكون هو بيدو مريض، هو بيدو لازم يتداوى، معناتها هو بيدو حياته تتدمر على حكاية معناتها كيما هكاك. الاغتصاب، سامحوني، معناتها في الاخر باش نقول لكم، الاغتصاب راهو ال territoire نتاع شخصية عندنا اسمها مبروك، كل ما تتعدى في سكتش تحكي على الاغتصاب، donc ما نجموش نحكيو احنا على الاغتصاب اليوم من غير ما تجينا مبروكه. نستقبلوا فيصل حذيري. السلام عليكم، السلام. سلام خوينا، راضي عليك الاحوال. هذه مسكينه متدمره، الله غالب عليها وعليه. جبتها، ان شاء الله خواتي لاباس، ان شاء الله ما عندك سو لم كنت انت متغش عليك ياسر يا صاحب الشر. الارجاء نهار كامل نلحب الناوي لاباس، نقولوا اغتصاب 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 اغتصاب، ماشي لهذه. اخي ليش بين ما عندكش تليفون يطلب له؟ ما عندكش تليفون ايش بين ضبعت في مخك؟ لا مازلت. هاك باش تشكي بيك، هاك نقطك باش نجبد ال dossier. على ما تدخلك الحبس. على ما تدخلك الحبس. نعرف. تعال شوف كيفاش. يا اخي ايش بيكم؟ تعدى على وادها غير ما تعداش على واتساب. تمشوا كان القطاطس اللي تخبشكم، ايش علينا يا خويا؟ لا نشكي بيك ولا نعيط لك. حاجة وحيده انا نقولها لك، ناي لك انا ننسخ الوراق. هو هذا ماشي. لا لا. اسمعني. هو ما يحبش الوراق. لا لا. لا لا، من غير اوراق. لا اليوم نحب نصالح بيناتكم، واضح ولا؟ باش هي باباك هذاك طارق ادريس هو نهار كامل ما يعطيك تزم. هذا طارق نوقف قدام السادة المشاهدين الكل تطلب مني السماح. باهي؟ قومي انت. ايش اقعد لا لا خليها غاد يا بنت الشيشة. اقعد اقعد اوقف انت كي عنتر من شداد، اقعد على ركايبك وقول لها سامحيني. على ركايبي جملة واحدة. على ركايبك امال على راسك. وعنتر وقف على ركايبه هو. كيف على ركايبي؟ ركبه ونص ولا زوز؟ اقعدي كيما تحب، نقول لها سامحيني. كيفاه؟ يا راني ادريس. هكا ما تكلمتوهاش هذه في كندا. اخر مرة نغتصبك. سر قول لك عاش ندور بيك جملة. ما عادش ندور بيك جملة. ما عادش نغتصبك. وما عادش نغتصبك. ما زدت نرى فوقيرتك السيئة نمحيها من حياتي. وتصويرتك باش نمحيها من حياتي. فوقيرتي مش تصويرتي، تسمع بالكدا. وفوقيرتك باش نمحيها من حياتي. سامحتيه؟ لا. بالله سامحيه هاتوك عليها خلينا نقطعوا العلاقة. مرة على خاطر راني سامحت. ايوا okay. مريت غادي تو. ايوه. شوف تو هي سيئة قصتي. شفنا تو باش نحل الفيسبوك نتاعي ازي وينها؟ شنو تعمل؟ باش نحل الفيسبوك نتاعي وباش نكتب تو en couple معاه. علاش؟ ليه هكا؟ ما عادش célibataire؟ لا لا fiancé fiancé معاها. En plus عندها ال tatouage كيفيناها متاتواج مروات. سامحني. علاش fiancé ما mariée طول؟ لا mariée c'est mariée جملة معناتها. OK امورك واضحة والعروسه حاضره والدنيا كل حاضره. حتى الزيت جي الزيت السماء مبروك ثابت ما يخطاش من جرحة ما كيف عيش جرحة ما يبرى. مبروك مبروك مبروك. هلا هلا سفلا هي زغريت على كل من جاء استحى تشرح ومستحى. ايه لالا ايه حركتني قلبي من نظرة ومنها صعيب علاجي وزقتني بالكاس المرة وزادت بيا راجي حرقتني وزادت في عذابي خلتني مهبول في جرتها ضاع شبابي بالعرض وبالطول حرقتني قلبي بالنظرة ومنها صعيب علاجي وسقتني من الكاس المرة وزادت بيا راجي حرقتني وزادت. ايه لا ايه على مبروك ايه مبروك ايه مبروك يا مبروك ايه. باقي 10,000 على عرس مبروك على راس سامي بن زينة. امك اسمها زينة. اي نعود بعد الفصل. بعد شوية في لاباس باش نستقبلوا رئيس رابطة حماية الوطن مروان البرنس.